ورفدوا لنا الصليب، واحد لابس كابويا في راسه، واحد لابس باذنجان، واحد لابس، كل واحد وش داير، مغيرين خلق الله تبارك وتعالى. والشيء الذي يحزنك تلك التغطية الإعلامية التي تمدد هذه الثقافة وتسمع اللي ما سمعش. هذيك التغطية الإعلامية الحيادية ما شاء الله عليها، حياد من دون أي تعليق. ولو كان جات أمر تاع الدين وكان شفنا التعليقات وشفنا الصور التي تشوه الدين باش نبينوا بلي الناس بلي هاو شوفوا تاع الدين كيفاش دايرين. وهذا هو الحرب تاع الداخلية في بلادنا اللي راهي صايرة، افكار متناثره ومتناحره في بلاد المسلمين، نسال الله السلامة والعافية. وهذا الامر احنا نبرأ الى الله منه، نبرأ الى الله من هذه الافعال، لانها افعال ستأخذ بنا الى الانحلال الاخلاقي الذي لا يرضاه الله ولا ترضاه الفطرة.